ازاي تاخد كل برامج ادوبي ب 135 جنيه بس. وقبل ما تقلب بتقول ده اي كلام، استنى عشان الحكايه دي قانونيه ومش بطريقه غير شرعيه. تصدق ينفع ابقى مغني؟ قانونيه، طريقه غير شرعيه، حلو. المهم اول حاجه هتخش على جوجل تكتب ادوبي من اي جهاز بقى، لابتوب، موبايل، بي سي، اي حاجه. وبعد ما تدخل عليه هتدوس على الثلاث شرطات اللي فوق وهتختار كرييتيف اند ديزاين. بعد كده هتدوس على فيو بلانز اند برايسنج وهتختار خانه الستودنتس اند تيتشرز وتدوس باي ناو. ولما يجي يطلب منك الايميل عندك اختيارين، يا اما تعمل ايميل جديد يا اما ممكن تختار ايميل لو انت كان عندك اصلا ايميل على ادوبي. في صفحه الدفع بقى اول حاجه هتعملها كده هتغير ريجن للبنان. لو ما غيرتش ريجن للبنان الطريقه دي مش هتنفع. وهتقوم رايح عامل فيزا وهميه بقيمه 150 جنيه على فودافون كاش، وهتاخد بيانات الفيزا دي وتحطها في الموقع، وهتدخل اول اسم ليك واخر اسم ورقم تليفون لو انت عايز، مش عايز خلاص. الصفحه اللي بعدها هتختار ايام تيتشر او ستودنت مش تفرق. بعد كده هتدخل برضو اول اسم ليك واخر اسم ليك، وتحتها هتجيب اي اسم جامعه في لبنان. هات هنا مثلا خليتها لبنيز يونيفرسيتي حداد كامبس. وانت بتدفع غير الحته دي ان هو